مساء الخير أصدقاء سندباد. الممشى السياحي كلاكيت تاني مرة بالليل زي ما وعدتكم. وصورنا الصبح في الممشى السياحي، جينا دلوقتي عشان نصور في الأضواء الجميلة والكافيهات الممتعة. الممشى أصحابي بقى حاجة تانية خالص. نوافير، كافيهات، مطاعم كتيرة. تعالوا اتفرجوا معانا. طبعا زي ما انتوا عارفين أصحابي، الدخول للممشى السياحي بثلاث طرق. اول حاجه على رجلك، بتدفع التيكت 20 جنيه وتتمشى براحتك وتقعد في الدكك الظريفه المجانيه اللي في المكان. تاني حاجه ان انت تخش عن طريق كافيه معين، بتكون حاجز فيه من عن طريق النت او تخش فيه، وطبعا تقعد وتشرب المشروبات، وحابب بقى تتمشى في الممشى السياحي براحتك تتمشى. تالت حاجه تخش بعربيتك وتركنج في الباركنج بتاع الممشى السياحي، ومن هنا تقدر ان انت تتمشى براحتك وتاخد راحتك وتقعد في الكافيه اللي انت حابه. بس طبعا في تشارج ركنه بالساعه في الباركينج الكبير بتاع الممشى السياحي. من ساعه ما صورت فيه الصبح وكان الفضول بيقتلني اني اجي بالليل واوريكم المنظر بالليل، وطبعا اتاخرت في كده كتير جدا، سامحوني. ولكن برضو لحقتها وجيت بالليل عشان اصور لكم المناظر الجميله والنوافير الجميله الملونه بفكره عبقريه جميله، بتاخد من ميه النيل وترد له تاني، وطبعا معاها اضواء جميله جدا ومبهره جدا. بتتمشى وبتشوف معالم القاهره بالليل طبعا في اجواء السهر. وانا جيته في الشتاء غير الصيف خالص كمان. برضو الناس سهرانة في الشتاء وقاعدة ومش هاممها البرد خالص. هنا المكان ده ورا فندق الفيرمونت. الممشى السياحي أصحابي برضو أفكركم بيبدأ من كوبري إمبابة وبينتهي عند البنك الأهلي، فرع البنك الأهلي. هنا دي عربية كهربائية للأسر اللي يتعب ولا حاجة ما يقدرش يمشي عشان يتنقل من كافيه لكافيه أو مكان لمكان. الممشى طويل جدا، بيقدر يركب على العربية الجميلة دي. وهنا اتمشيت ولقيت ان هنا من مكان من اجمل الاماكن الجميله اللي تقدر تتمشاها. وراك على طول زي ما قلت لكم فندق الفيرمونت كده، تقعد وهو وراك، وطبعا الصور السيلفي الجميله تحلى في المنظر المبهر الجميل ده. وكمان في نوافير خلابه وخطيره، ومنظر كمان وصوت النوافير كمان مع خرير الميه قدام المسرح بتاع الممشى السياحي. المنظر كله يبهرك وتحب تقعد فيه. كافيهات. وهنا ده اصدقائي على بقى غرار اللي هو المجمع مطاعم حواليه النوافير الجميله اسمه سبيرو. برضو منظر جميل جدا وخلاب جدا. استمتعت جدا بالمنظر الحلو دوت ورا النوافير الجميله الظريفه دي، والتمثال الجميل بتاع الست المصريه اللي بتاخد الميه بتاعت النيل وفرحانه بيها. واتمشينا كده، المنظر جميل جدا. طبعا على يمينك الفنادق بتاعت الفيرمونت والكونراد والى خلافه باضواءها الممتعه الجذابه الجميله. وعلى الناحيه التانية طبعا برضو الزمالك برضو باضواءها الجميله. فبالليل القعده تختلف تماما وكلها يعني كده اكسايتنج كده، يعني شغف وجمال برضو يختلف عن ضوء النهار. في كمان بقى زي الفلايك اللي احنا عهدناها، بتطلع من التحرير وتتمشى في بقى فلايك على ارقى وانضف وافضل، بتطلع كل ساعة وبتمشي بيك برضو في النيل، بس طبعا يعني ايه اغلى شوية وهي انضف شوية. كان الوقت مش بدري قوي برضو، كانت الساعة حوالي 10 او 9، لكن كانت الناس سهرانة وناس من كل النواحي اللي بيمشي ويتمشى في المكان وبيتفرج على المعالم الجميلة بتاعت الفنادق والقاهرة ليلا. وهنا كمان الكافيهات الجميلة اللي يحبوا يقعدوا، هنا بند شيشة وبند حلويات وبند مشروبات وبيسمعوا موسيقى جميلة. وطبعا في يعني ناس مشغله، كافيهات مشغله دي جي، كافيهات مشغله التلفزيون على الماتشات. كافيهات كتير جدا اللي انا اكتشفته متنوعه جدا، اماكن مختلفه. هنا شاشه كبيره جدا بتعمل عرض لتاريخ انشاء الممشى السياحي والاهم الايفنتات الرياضيه. وده كمان بقى اتمشيت وصلت لفندق الكونراد. طبعا هنا اماكن الزرع الجميله والخضره الخلابه مع النيل الساحل وانعكاسات الاضواء الجميله. المنظر رائع جدا. هنا هو فندق الكونراد.
زي ما قلت لكم كده الفنادق من حواليك في كل مكان، وهنا برضو اللي هو المبنى التجاري العالمي. مكان تحفة، مكان يجنن. ننصحكم، هيبقى سهرة جميلة ليكم جدا وهتنبسطوا جدا انتوا واسركم. والاخر ما تنسناش باللايك والشير والاشتراك في قناتنا عشان يوصلكم كل جديد.